بعض قصص الافلام من كثر حلاوتها وتفاصيلها تتطلب وقت طويل، بعض الاحيان تلاقي الفيلم يوصل ساعتين، 3 ساعات، 4 ساعات، بعض الاحيان الطلب ياخذ جزئين واحيانا 3 اجزاء. معاكم صهيب قدس، وفي مراتبنا اليوم نقدم لكم ارهب 5 ثلاثيات افلام لابد تشوفها. قواعد نسجلها في الدفتر عشان الكل يفهم التصنيف والترتيب. رقم 1 اعتمدنا على افلام هوليوود فقط. رقم 2 احنا هنا قاعدين نتكلم على الافلام المصممة كثلاثية، مو حل بيوصل ل10 اجزاء او 200 جزء. رقم 3 اعتمدنا على اراء النقاد والتصانيف العالمية. وعشان نوصلكم جديد المراتب، الجزء الاول بالسبسكرايب، الجزء الثاني مع الجرس، وختم الثلاثية باللايك والشير. في المرتبة الخامسة ثلاثية Back to the Future. When this baby hits 88 miles per hour, you're gonna see some serious shit. أبرز أفلام السفر عبر الزمن في تاريخ هوليوود، الثلاثية اللي قدمت لنا قصة لطيفة في قالب مغامرة كوميدية، من الأعمال اللي حقيقي ما تقدم، لها طابعها الثمانيناتي المستمر اللي ما يصير متقادم. تتفرج الفيلم 40 مرة ما تطفش، كذا أنت قاعد كيف فجأة تقلب في تلفزيون بي سي 2 اشتغل، والله يلا خلينا نتفرج. So you're my Uncle Joey. Gotta get used to these bars, kid. القصة بنتبع فيها الشاب مارتي مكفلاي اللي اضطر يرجع للخمسينات عشان صاحبه العالم المجنون الدكتور براون انحرف معاه الخط الزمني بعد تجارب السفر كذا عبر الزمن. قام ايش؟ قال له لازم نرجع لانه امك وابوك ما حيكونوا مع بعض، بالتالي انت ما حيكون لك وجود. طبعا هذه قصة الجزء الاول، الجزء الثاني يروحوا في المستقبل، والجزء الثالث يرجعوا 100 سنة ورا. الفكرة على وقتها كانت مرة كذا شاطحة ومختلفة، يعني دحين لو نجي نتكلم على السفر عبر الزمن والفانتاسيا لوبر ودارك وأعمال كثير مرة، على وقتها ما كان في ذا الشيء. أغلب هذه الأفلام أساساً بنت بشكل كبير على تجربة باك تو ذا فيوتشر. الفيلم من إخراج بوب زيمكس ومن بطولة مايكل جي فوكس وكريستوفر لويد. من أرهب الأشياء اللي صارت من وراء الثلاثية هي التناغم أو الكيمستري اللي بين مارتي والدكتور براون. الشيء هذا هو اللي ساعد في بناء كاركترات ريك أند مورتي مثلاً. Oh man, my kite's in the tree, Doc. I hate this stupid tree. I'm so sad. Don't be sad, Marty. We'll go back in time. من بعد السلسلة الناس انهوست مرة يبغوا يشوفوا دول الاثنين مع بعض في أي عمل تاني أو أي إعلانات أو مقابلات. Do stuff. Michael Faraday! Oh, look at you! I tell you, this is like stepping back in time. وفي كمان حركة جدا جميلة صارت عام 2015، العام اللي المفترض الجزء الثاني يروحوا له مستقبلا. قدمت شركات مرة كثير منتجات مماثلة لتصور الفيلم زي بيبسي وجزمة نايك الله يكرمكم وكاب مارتي مكفلاي. غير كذا جيمي كيمل كمان استضافهم في نفس السنة وعمل حركة جدا لطيفة. الثلاثية حققت مداخيل سينمائية تجاوزت 970 مليون دولار، غير المداخيل الثانية من المنصات والديفيديات والمنتجات والجوائز وغيره. حط كل ده في كفة، والكفة الثانية القيمة الفنية اللي تعلق في المخ عبر الزمن. في المرتبة الرابعة ثلاثية باتمان من نولان. Nomex Arrival suit for advanced infantry. Kevlar utility harness, gas-powered magnetic grapple gun. What's that? Oh, the tumbler? Oh, you wouldn't be interested in that. أول ظهور لباتمان في أعمال فنية كان في الأربعينات وبمسلسل مكون من 15 حلقة، كان أبيض وأسود والحال تعبان الصراحة. بعدها جات مجموعة أفلام في التسعينات خلت باتمان أشهر سوبر هيرو على وقتها، ثنائية تيم بيرتون وثنائية جويل شوماخر. Kill the heroes! It's the hockey team from hell! بعد انقطاع 7 سنوات ظهر سبايدر مان واكس مان وهولك. كريستوفر نولان وقتها قدم أول أجزاء سلسلته باتمان بيجنز. He's here. Who? The Batman. رجعت السلسلة مرة ثانية، لكن هذه مرة من المنبع، نرجع كده ونتعمق في بروس وين ومين هو وكيف صار باتمان. وللأمانة الجزء الأول من هذه السلسلة تشوفه كده تحس إنه والله عادي يا أخي، يعني إيش، بس تبدأ تقدر قيمته مع الجزء الثاني. And
here we go. كريستوفر نولان شقلب باتمان فوق تحت، والله غير صورته من باتمان حق الكوميكس اللطيف ابو طراطيع تنفك وسط التصوير وموسيقى قلب امه سوداوي ومظلم. حتى اللوجو قال لهم اسمع شباب ما حنشيل هذا الاصفر، ما خليه اسود كذا سواد وخلاص. مو بس باتمان اللي تغير، جوكر هيث ليدجر يا الله. اصلا جوكر جاك نيكلسون كان ايقوني في عالم السينما. جاء الجوكر ذا كذا قال لا وخر شويه كذا بالله خليني انا اسوي لكم هنا عرض. I'm gonna make this pencil disappear. الجمهور حب الجوكر اكثر من باتمان نفسه، ناس تقلد كلامه وحركاته، حتى الهالوين سنتها كذا كل الناس يلبسوا لبس الجوكر. Whoa, awesome. Let's put a smile on that face. Damn it, Creed. I've been up since 4. تعتبر ثلاثية دارك نايت من أجمد أفلام السوبر هيروز عبر التاريخ، وكمان المبيعات تأكد على ذا الكلام. يعني الجزء الأول كانت مبيعات حدود 300 مليون، دارك نايت شيل لك مليار، ورايزز خذ فوقها كمان مليار. تخيل كده الثلاثية جابت 2 مليار و300. إيش هو ده يا حبيبي؟ Wanna see a magic trick? I'm gonna make a pencil disappear. وخلال هذا العام راح ينزل باتمان بحلة جديدة من بطولة روبرت باتنسون، اللي قال مخرجه مات ريفز انه حيكون اول جزء من ثلاثيته. Disappear. في المرتبة الثالثة ثلاثية ستار وورز الأصلية. It's a space station. Fear will keep the local systems in line. Fear of this battle station. Don't be too proud of this technological terror you've constructed. السلسلة اللي لها شعبية جدا كبيرة للكبار قبل الصغار، اللي حقيقي جمهورها متعصب بشكل كبير، وهو حتى الآن حاقد عليه وقاعد يحط ديسلايكات عشان ما حطيته في المرتبة الأولى. سلسلة ستار وورز الأولى أو الأصلية، ما هي الثانية ولا الثالثة. أيوة هو ستار وورز له ثلاثيات. هدف ذهبي، هذا ما هو تريلر، الناس كده بتحتفل بهدف. السلسلة الأصلية بدأت عام 77 اللي نبدأ فيها رحلة يقودها هان سولو ولوك سكاي ووكر لاستعادة الأميرة ليا بعد احتجازها من الإمبراطور الدكتاتوري دارث فيدر. الفيجوال إفكتس المستخدمة في مشاهد الأكشن مرة متقدمة. دقيقة أنا عارف إنه أنت الحين قاعد تشوفها حتقول لا، بس ترى تتخيل إنه في السبعينات ده الشيء، ترى في السبعينات يعني أنت قارن على سبيل المثال اتفرج على ألعاب الأتاري وقتها تعرف ترى الفرق. شهرة ستار وورز امتدت أبعد من الأفلام وألعاب الفيديو والمسلسلات التلفزيونية والكرتونية 3D ليجو أي حاجة يا حبيبي. شهرتها حقيقي راحت أبعاد ما تتخيلها. المخرج والكاتب جورج لوكاس من بداية السبعينات هو نفسه يعمل شيء عن السفن الفضائية وجو الكواكب والمجرات، مصدر إلهامه وشغفه جاي من فلاش جوردن. حب يشتري الحقوق ويسوي من وراها السلسلة حقته، لقاها انباعت كذا، رجع البيت زعلان كذا معصب، قال انا حكتب شيء اسمه حرب النجوم كذا، وكتب كذا، ومن بعدها خويه سلسلة افلام كذا العظيمة. سلسلة عريقة ومعروفة في عالم هوليوود، وتعرفنا فيها على شخصيات ما تتنسي زي دارث فيدر، يودا، هان سولو وغيرهم ألف. أصلا هاريسون فورد على فكرة قبل هان سولو كان نجار ويمثل كده على جنب. انت متخيل بدون ستار وورز ايش كان حيكون مصيره؟ فازت الثلاثية ب10 جوائز وحقق أرباح فوق $1.7 مليار. مبيعات المنتجات أو الميرشندايز لحالها وصلت $10 مليار. انت متخيل؟ يعني 10 أضعاف الرقم تقريبا. واللي كسبان في الأخير هو جورج لوكاس، لأنه هو اللي كانت حقوق الميرشندايز، قال لهم خلاص احنا نتقسم ده، بس الميرشندايز عندي خلاص تمام. والله من جد عفريت، لأنه من جد ترى باعها كمان بعدها الديزني، قال لهم خذوها ايش؟ خذوا هذه 4 مليار خلاص، خذوا الحقوق ما ابغاها. ولا كان زمان وقتها قاعد يبكي كان على فلاش جوردن، افكرك ولا كيف؟ في المرتبة الثانية ثلاثية The Godfather. Shah's gonna give you what you want. He says there's no chance. I'm gonna make him an offer he can't refuse. You know my father. The men are coming here to kill him.
Now you want to get mixed up in a family business? الثلاثية العظيمة لفرانسيس كوبولا، سلسلة الأفلام الملحمية في عالم الإجرام والماب والمافيا. القصة هذه مأخوذة من رواية تحمل نفس الاسم للكاتب الإيطالي ماريو بوزو. الفيلم من بطولة مارلون براندو، الباتشينو، روبرت دينيرو، وبصراحة أسمع أسماء يعني حريقة من جد، غير الأسماء الرهيبة الثانية اللي كلهم كل واحد كيف حفر كذا اسمه نقش أبوه في هوليوود. حقيقي ما تتعب وانت تمدح الأداءات، والله من جد، مو بس للأساسيين حتى الثانويين. عندك روبرت دوفال قدم شيء رهيب، جيمس كان كمان قدم دور، بس مارلون براندو الصراحة يعني الأداءات والارتجالات ما هي طبيعية. You can act like a man! What's the matter with you? Is this how you turn out a Hollywood Pinocchio that cries like a woman? قصة الفيلم عن عائلة كورليوني الأمريكية اللي هي من أصول إيطالية، نعيش معاهم قصة جيل بعد جيل ونشوف صراعاتهم مع العصابات الثانية. الفيلم مليان دراما تراجيدية كذا بدون تكلف أو مبالغة، تحس كذا يعني شيء كذا بسيط كأنك عايش معاهم بدون مبالغة. كل المراتب أو كل الأفلام اللي موجودة هنا في القائمة موسيقتها أيقونية، بس جاد فاذر لحالها قشعريرة. شباب والله تحمست، والله يا اخي مع الموسيقى تحمست. خلينا نسوي هنا دحين سكتش. طيب يلا فارس تعال انت بوس يدي دحين عشان زي كذا. يلا الثلاثيه هذه الصراحه الاقرب لقلبي، والله يعني انا بالنسبه لي هي المرتبه الاولى. يا اخي يكفي انه اول جزئين في IMDb التقييمات حقتها كذا كلها 9 وفوق، والله يعني تاخذ احلى 5 افلام على IMDb حتلاقي الجزء الثاني والجزء الاول كذا الثاني والثالث. والله الثلاثيه ترشحت ل 24 جائزه اوسكار وشالوا منها 9 جوائز. يا شباب والله السكتش فكرته حلوه، والله مره كويس. نجيب مازن كذا صك وكفه اقول له يوكلاك لا كمان، والله حلوه. ثلاثيات تستحق بجدارة وجودها في هذه القائمة. ثلاثية الدولارات، روعة الستينات مع أجواء الكاوبويز من إخراج سيرجيو ليون وبطولة كلينت إيستوود. You mean you don't admire peace? It's not really easy to like something you know nothing about. ثلاثية توي ستوري، صفك من الجزء الرابع، أجمل ثلاثية أنيميشن من بطولة توم هانكس وتيم آلن. الصرف زي بس استعمل دماغك. بس أنا مش عايز أستعمل دماغي. ثلاثية إيليان، من أشهر ثلاثيات رعب الفضاء مع الأجزاء الثلاث الكلاسيكية. ثلاثية جوراسيك بارك اللي أعادت الحياة للديناصورات خلال السينما. Bring home one of the biggest motion picture trilogies of all time. ثلاثية سبايدر مان الأخيرة، أحدث الثلاثيات اللي بنتكلم عنها وأروعها في عالم مارفل. في المرتبة الأولى ثلاثية The Lord of the Rings. History became legend. Legend became myth. And some things that should not have been forgotten were lost. سيد الخواتم يلد، فعلا ثلاثية أفلام لورد اوف ذا رينجز تعتبر أقوى وأنجح الثلاثيات في العالم. Is it secret? Is it safe? This is the One Ring, forged by the Dark Lord Sauron. صراحة من جميع النواحي، أرباح، جوائز، طريقة سرد القصة، الأجواء الملحمية مستحيل تتنسي أبدا. السلسلة من إخراج بيتر جاكسون والقصة مأخوذة من رواية تاريخية للكاتب جون توكن اللي على فكرة هو اللي اخترع العالم الرهيب حق القصة. على فكرة القصة دي أساسا تدرس ضمن الأدب الأمريكي في المدارس عندهم. والله القصة فيها تأسيس عميق لعالم ضخم يضم مختلف الشعوب، واحدة منها الهوبت اللي كذا كلهم أقزام وكلهم كذا، نتبع واحد فيهم اللي هو فرودو. مغامرة جدا جميلة تعرفنا فيها على شخصيات رهيبة زي غاندالف والجن الصغير ده جولم وليغالوس وسام وكثير مرة الصراحة. كل فيلم مدته تقريبا 2 ل3 ساعات، والكل كده يستناها وطوابير يا حبيبي على السينما. ولما نزلت نسخة الدايركتورز كات كانت كده على DVD وبلوراي كده توصل مدة الفيلم 3 ساعات ونص ل4 ساعات، والناس برضو مهبولة عليه. We have work to do. One does not simply walk into Mordor.
الأفلام الثلاثة كانت إنتاجيا جدا ضخمة من ناحية المؤثرات البصرية، التمثيل، البرودكشن ديزاين، الموسيقى، كل شيء. الفيلم حقق صراحة، هو ما حقق، هو سوى قلة حياة في الأوسكارز. اترشح ل 30 جائزة، شال منها 17. الجزء الأخير لحاله كده ترشح ل 11، شال ال 11. يعني أنت متخيل كأرقام وفلوس؟ الميزانية كانت 281 مليون دولار. يا خوي حققوا أضعاف الأرباح، تقريبا دقوا 3 مليار دولار كده. بالسلام عليكم. حاليا أمازون برايم شغالين على مسلسل جديد وبميزانية 500 مليون دولار بعنوان The Rings of Power. صراحة أنا جدا متحمس على ذا المسلسل، بس ترى على فكرة ترى ده The Lord of the Rings، ها؟ يعني لا تسوي كيني ميني معاه لو سمحت. وبكذا نكون وصلنا لنهاية مراتبنا اليوم. شاركونا ثلاثيات أفلام تستحق وجودها في هذه القائمة نحن ما ذكرناها، واعطونا اقتراحاتكم للحلقات الجاية من خلال الرابط اللي موجود في صندوق الوصف تحت. حلقة اليوم من اقتراح صديقنا ريان السنيدي. ولو عجبتكم الحلقة لايك وشيروا الحلقة وسبسكرايب مع الجرس توصلكم كل المراتب. بالله يلا تعال، ما حضرب بالقوي، تعال بشويش كذا وخلاص. هيا. You can act like a man! What's the matter with you?